هل تريد كسب المزيد من المال؟ أم هل تريد أن يكون لديك عضلات معدة؟ أو هل تريد السفر حول العالم؟ الكثير منا يريد أن يكون لديه جودة حياة أفضل، ونريد أن يكون لنا الخيار في فعل ما نريده حيث نريد ومتى نريد. في الجزء الثاني من هذه السلسلة سوف أخبركم عن الاستراتيجية التي استخدمتها في السنوات الأخيرة والتي ساعدتني بشكل مدهش في وضع أهدافي وتحقيقها. قادم في هذا الفيديو. السلام عليكم، مرحبا، أنا محمد حمد من إمبراطورية إتقان النجاح. نحن نقدم أفضل النصائح والأدوات لمساعدتك على تعزيز إنتاجيتك وإدارة وقتك بشكل أفضل حتى تحقق أهدافك وتنجح بشكل أسرع. في الجزء الأول من هذه السلسلة تعلمنا كيفية صنع قائمة أحلامك، وكيفية تحويل كل أحلامك وكل التجارب التي تريد أن تخوضها من أفكار تأتي إلى ذهنك بين الحين والآخر إلى حقيقة ملموسة على الورق يمكنك الرجوع إليها دائما. وأنهينا الفيديو السابق بخطوة أنك حددت الأهداف التي تريد تحقيقها في العام المقبل. إن لم تقم بذلك فعليك التوقف هنا ومشاهدة الفيديو السابق بالضغط على البطاقة الظاهرة هنا واتباع الخطوات وتنفيذها قبل إكمال هذا الفيديو لكي تستفيد كامل الاستفادة من الخطوات القادمة. الاستراتيجية التي أتبعها للسنوات الثلاث السابقة هي ليست من اختراعي، ولكن قد صنعتها بجمع المعلومات من مختلف الكتب والفيديوهات وأضفت بعض لمساتي عليها لتناسب أهدافي وحياتي. هي سهلة وليست معقدة، ولكن تحتاج إلى التزام وانضباط عالي لكي تنجح. الخطوة الأولى: كن دقيق في وصف هدفك. أنت الآن اخترت أهدافك للسنة المقبلة، ولنفرض أنها 5. أريدك أن توصفها بدقة ولا توصفها بأشكال أو أوصاف عامة. كن دقيقا جدا ومحددا في الوصف بحيث يسهل عليك قياس مستوى تقدمك إلى هدفك، ويمكن تحديد جهة ووقت الوصول. كمثال، إن كان هدفك إنقاص وزنك فلا تصف هدفك أو تكتبه أريد أن أنقص وزني. هذه تعتبر أمنية وليست هدف واضح. كما قلنا، كن محددا ودقيقا، فكم كيلو تريد أن تنقص ومتى؟ فالأفضل أن تصف هدفك بأن تقول أريد في السنة القادمة أن أنقص وزني 10 كيلوغرام. فهنا أنت تعرف مدى تقدمك أو تأخرك عن هدفك 10 كيلو، وتعرف متى ستصل إلى هدفك، سنة من الآن. نفس الشيء في الأهداف التي تخص المال. لا توصف هدفك بأنك تريد جني مال أكثر، ولكن كن دقيقا، وضع رقم واضح يمكنك القياس عليه. كلما كان هدفك دقيقا وواضحا كلما سهل عليك معرفته وبالتالي الوصول إليه. الخطوة الثانية: الهندسة العكسية لهدفك، أو ما يسمى Reverse Engineering. لا تهتم للمسميات لأن فهم النظرية أسهل بكثير. المقصود من الهندسة العكسية لهدفك هي أن تنظر إلى هدفك الكبير الذي تريد أن تصل إليه بنهاية السنة القادمة، ومن ثم تمشي بشكل عكسي للوراء وكأنك تعود لليوم الذي أنت فيه الآن، وتقوم بتقسيم هدفك لأجزاء صغيرة، أهداف صغيرة يمكنك الوصول إليها بشكل أسهل، بحيث إذا حققت هذه الأهداف الصغيرة فبالتالي مجموع الوصول إلى هذه الأهداف سيكون هو الوصول لهدفك الأكبر آخر السنة. كمثال، إذا أردت مثلا كسب 100,000 في السنة القادمة فقسم هدفك على 12 شهرا ليصبح لك هدفا شهري، ومن ثم قسم الهدف الشهري على 4 ليصبح لديك هدفا أسبوعي، ومن ثم قسم الهدف الأسبوعي على 7 ليصبح لك هدفا يومي. الهدف من فعل هذا الشيء هو أنه يسهل عليك متابعة أدائك، فإنك ستعلم باكرا جدا بعدك عن هدفك. فإذا لم تحقق هدفك اليومي فلن تحقق هدفك الأسبوعي، وإن لم تحقق هدفك الأسبوعي فلن تحقق هدفك الشهري، وإن لم تحقق هدفك الشهري فلن تحقق هدفك السنوي. لن تضطر إلى أن تنتظر 12 شهرا حتى تعلم إن كنت ستصل إلى هدفك أم لا. الخطوة الثالثة هي استخدام هذه المعادلة السحرية، وهذه المعادلة تتكون من 4 أشياء. رقم 1: اكتبها. هل تساءلت لماذا نسبة الأناس الناجحين أقل من نسبة الناس التي تعيش حياة متوسطة أو الناس الغير ناجحة؟ هل تعلم أن فقط 3% من الناس يكتبون أهدافهم الآن؟ ليس هذا هو السبب الوحيد أن هؤلاء الناس ناجحين، ولكن أنا أعرف 0 من الناس الناجحون الذين لا يكتبون أهدافهم. لذلك هذا شيء يجب أن يؤخذ في الاعتبار. اكتب أهدافك، استخدم ورقة وقلم واكتب كل الأهداف الخاصة بك. رقم 2 هو رؤيتها وقراءتها. هذا خطأ آخر يقوم به العديد من الناس الذين يضعون أهدافهم
حيث يكتبون أهدافهم على ورقة، ولكن بعد ذلك لا يرون أهدافهم حتى نهاية العام. هذه الورقة تضيع في مكان ما في المنزل أو المكتب، أو تدفن في ثقب أسود لا أحد يعرفه عنه. وعندما لا ترى شيئا بشكل منتظم، خمن ماذا يحدث. نعم، سوف تنساه. وكما يقول المثل: بعيد عن العين بعيد عن القلب. وقد تعرف بعض الناس الذين يضعون أهداف، أو ربما تكون أنت قمت بوضع أهداف سنوية سابقا، ثم بعد مرور شهر أو شهرين تكون قد نسيت بالفعل أهدافك. أهداف؟ ماذا تعني ذلك؟ ما يجب فعله بدلا من ذلك هو بعد كتابة أهدافك على ورقة، تحتاج إلى تعليق هذه الورقة في مكان يمكنك بسهولة أن تراها بشكل مستمر. فدعنا نقول أنه بشكل يومي تمسك ورقة أهدافك وتلقي نظرة على أهدافك وتقرأهم وتذكر نفسك بهم. هذا يعمل كتذكير من شأنه القول لك أين يجب أن تصب تركيزك، وأين يجب أن تنفق وقتك وطاقتك. هذا مثل عقد بينك وبين نفسك. عزيزتي نفسي، هذا ما نحتاج أن نعمل عليه وأن نركز عليه الآن. رقم 3: عيشها وتخيلها. يمكن أن تسألني كيف يجب أن أعيشها إذا ما زالت حلم أو هدف بالنسبة لي. حسنا، هذا ما يسمى بشم الجلد أو smelling the leather. لذلك دعنا نفترض أن هدفك العام المقبل هو شراء سيارة مثلا كنت تحلم بها لفترة طويلة. لذلك ما عليك فعله هو الذهاب إلى متجر يبيع هذه السيارة، تراها، تركبها، أن تتفحص الداخلية والمقود، تخيل بأنها بالفعل لك وأنك مستعد لشرائها الآن. في الأسبوع المقبل اذهب إلى متجر آخر يبيع هذه السيارة وكرر ذلك مرة أخرى. جربها، اركبها، اسأل عن سعرها، خذ صورة وأنت بداخلها، اطلب اختبار قيادتها وجربها. لا تسرقها، ارجعها بعد اختبار القيادة. افعل كل شيء لبرمجة عقلك أن هذا الشيء لك، وأنك تمتلك هذا الشيء، وأنك على استعداد تام لشرائه الآن. انتبه من الذهاب إلى نفس المحل أكثر من مرة، لا تريد أن تضرب، صحيح؟ رقم 4: شاركها. الآن قل لي، هل هو أكثر متعة أن تحتفل بنجاحك وبوصولك لأحلامك وحيدا، أم هل هو أكثر متعة أن تحتفل وتقاسم فرحتك مع عائلتك، مع أصدقائك المقربين أو أحبائك؟ كثير من الناس، أو دعونا نقول معظم الناس، لا تشارك أهدافها مع أي شخص آخر. إما تشعر بالخجل أو لديهم ثقة بالنفس مهتزة، بحيث أنهم يخافون ماذا سيقول الناس عنهم إن لم يصلوا لهذه الأهداف. ولكن الآن قل لي، إذا كنت لا تؤمن بداخلك بأنك سوف تحقق أحلامك، فكيف سوف تحققها في المقام الأول؟ وكيف تعتقد أن عائلتك وأصدقائك سوف يثقون بك وسوف يؤمنون بك وفي قدراتك للوصول إلى أهدافك إذا كنت لا تؤمن بها بنفسك؟ عليك باتخاذ الخطوة. كن شجاعا وشارك أهدافك مع عائلتك، مع الناس التي تحب، ناس تشعر بالراحة بالقول أو التحدث معهم حول أهدافك وأمورك الشخصية. وناس لن يحكموا عليك بظاهرك، ولكن سوف يدعموك ويساندوك ويؤمنوا بك وبقدراتك. هذا سوف يحملك المسؤولية التي سوف تدفعك في الأوقات الصعبة لمواصلة العمل على أهدافك. إذن المعادلة مرة أخرى: اكتبها، رؤيتها وقراءتها، عيشها وتخيلها، شاركها. هذه المعادلة تساوي تحقيق أهدافك. كما ذكرنا في الفيديو السابق بأن تنوع أهدافك على مجالات الحياة المختلفة. كما ذكرت، أنا أقسمها ل5 أقسام: الصحة، العلاقات، المال، المساهمة، والمرح. والآن لديك 5 أهداف للعام المقبل لتعمل عليها. والسيناريو الأفضل الذي يمكن أن يحدث بالنسبة لك هو أن تقسم وقتك بشكل متساوي على كل الأهداف، 20%، 20%، 20% إلى آخره. ولكن دعني أعطيك بعض الحقيقة القاسية، وهي أنك إذا أردت فعل ذلك وتقسيم وقتك بالتساوي ومحاولة إيجاد التوازن، ففي الأغلب سوف تفشل ولن تصل إلى أي من الأهداف ال5، لأن محاولة تحقيق التوازن في حياتك بهذه الطريقة تقريبا شبه مستحيل لأغلب الناس، وخاصة مع هذه الحياة المتقلبة التي نعيشها، لأن حياتنا ليست متزنة بالشكل الكامل الذي نتمناه. فتجد بعض الناس: أريد أن أقضي وقتا مع أطفالي، وأريد أن أذهب في إجازة خاصة، وأريد تحقيق بعض من الأشياء التي أهتم بها، وأريد كسب الكثير من المال أيضا، وأيضا أريد أن يكون لدي عضلات معدة. أنا لا أقول أنه مستحيل، ولكن من الصعب جدا القيام به. نسبة صغيرة جدا من الناس الذين يمكنهم أن يفعلوا ذلك. فما أنصحك به هو التركيز على شيء واحد فقط. كم؟ شيء واحد فقط. والطريقة التي تحدد بها ما هو هذا الشيء من الأشياء ال5 هو أن تسأل نفسك:
ما هو الشيء الوحيد الذي إذا حققته في الأشهر ال12 المقبلة سوف يكون له أثر كبير على حياتك، كما أنه سوف يجعل وصولك إلى أهدافك الأربعة الأخرى أكثر سهولة. وهذا يعتمد على مكانك وحالتك في الحياة الآن. فإن كنت تملك المال فربما عليك التركيز بشكل أكبر على هدف مختلف، أو إذا كنت بصحة غير جيدة فربما يجب عليك التركيز على الأهداف التي تخص الصحة أكثر، وهكذا. الآن إذا استخدمت هذه المعادلة واستخدمت هذه النصائح التي شاركتها في هذا الفيديو بشكل صحيح، فأنا متأكد من أنك سوف ترى تحسنا في جودة حياتك وأيضا معدل وصولك لأهدافك. وإذا تعلمت شيء جديد من هذا الفيديو فاضغط على زر الإعجاب وقم بمشاركة الفيديو مع جميع من تعتقد أنه سوف يستفيد أيضا. وإذا أردت مشاهدة المزيد من الفيديوهات التعليمية فتأكد من الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات لتنبيهك بأي فيديو جديد قادم. سوف أتركك هنا وسأراك في الفيديو القادم. السلام عليكم.